مرت عمي. وينك يا مهك شارما؟ سوريا. اطلعي مهك، أنا هلأ ناطرك برا. شو هذا يا كانتا؟ رسمت هذا الخط لمهك ولازم تقرر اليوم. مهك؟ إذا تجاوزتي هذا الخط رح أفهم إنه شوريا مهم إلك، وهو بالنسبة إلك مهم أكثر مني بكتير، وما قدرتي شو عملت لك أنا. مرت عمي انتي بس ما بيصير. لا تقاطعيني، أنا لسه ما خلصت حكي. إذا انتي هلأ بتتجاوزي هذا الخط المرسوم، أنا أكيد رح أنهي كل روابطي فيكي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.